Bonjour. Ça va? Bien. Tu m'as reconnu. Est-ce que tu m'as reconnu ou oui? Ou pas? تيتونا. تخدي تماني محطة الميزانية تقضي chez ال marché. ما نعاونهاش، ما نعاونهاش، ما نعاونهاش ولا كاع. لا لا، ال problème c'est que imaginez-vous نخرج معاها ويجيو يخطبوني، تقومي يلقاو والو، روحو عند الجارة. ايه، حاب ندير شوية ال politique في الباطيمة pendant كيما en tout cas يما في ميسونا يدير في ال politique، parce que جات une voisine دركا قالت لي ضربت مع الخدار، قالت له عطيتني قرعة فايحة، حاشاكم وحاشا خدركم نعاني. ماشي je souhaite du malheur à ma mère، بصح وكان يضربوها انا داويها، كان يفتشخوها. Elle est folle, elle est folle. تروح دير كريدي عند ال boulanger، عطيني نص خبزة نخلصك العام الجاي. ولا عندها la retraite، عندها يسورديين. يما مسمارة، يما c'est le montrer برك la richesse extérieure، parce que intérieure y a rien تاعها. يجيو هكدا يجيبوني لي دومونديوني، parce que دوكا ils aiment plus les petites pauvres, ils aiment les grosses riches avec les cheveux jaunes. L'argent épouse l'argent. راني حابة، parce que حنا نسكنو sixième étage sans ascenseur وعندنا كوسيرجا شحال تحمل القرا عود politique. وديك المرة جيت حاطة بقبقابي باش parce que ندير le bruit بالقبقاب الرجال يشوفوني plus، sinon نخرج silencieuse هكدايا. شتو شتو، عجبتكم؟ ها شوفوا بابيوني، ها ديرو هكذا شغل une option، شغل application تاع تيتونا. قولوا لي ما نجبش بزاف ليما، قولوا لي بلي lunettes ما نبانش بلي انايا، parce que pas très très connue انايا. بكري بكري كنت عند عمي، كي جابتني برا يما ما درت لها والو، قالت لها روحي تسلخي معايا الكبش، قلت لها non، عطاتني بسقرة رجعتها لها. Et bon، واش انا كيما يما بسقلة طاحت dans le coma ولا انا شديتها شهر السبيطار. حبيت ندير شابو نقول لكم وشنو هاي la concierge هذيك زعما جابت بنتها، زعما يتسيق معاها. انا غزالي في جبل نلقط في النوار كاش ما يخزروا فيها يتزوجوا بيها. دركا راحو يفطروا، واش حابه ندير؟ Parce que c'est-à-dire يفطروا على 10 على 11. عندي بيدون تاع الرحشق نتاع زبل بلاستيك معمر ب la pourriture، حبيت نرميه قدام الباب تاع الشخنة تاعها، فرغو doucement doucement، فيه كلش، فيه الزبولة حاشاكم، فيه لقينا طبانة ويما البارح قتلناها، قالت لي يما نشويوها نبيعوها الشين وقتها بلتي. ثاني les problèmes تاع vétérinaire وكاع ولا rage ولا غير ما قتلتها بيدها هكذا خنقتها. خالتكم تماني اللي تزوخو بها وكاع، انا ما تزوخوش بتيتونا. تيتونا. قلت من بعد نطلع ال premier نكتب هاد شي mot بالعربية، راهي عدوتك الكوسيرجا مات لك الزبل تحتها. هادي الأولى. وعندي بدون زبل قديم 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 وخمر كاع ندير قدام chaque maison، voilà. ونبعت des lettres تاع ال corbeau. واش تقولوا؟ حاب ندير politique، عطوني des idées. Ceci étant dit, Titouna elle recherche quelqu'un. Je t'ai rencontré dans le bus 144 تاع les Tuzins. كنا رايحين زعما ناخد les bus aller-retour، ماني رايحة nulle part، juste dans l'espoir كش captage ولا كابتاني واحد. كنت لابس un complet Netcom، دار des lunettes تاع 30,000 تاع de soleil. كي نحيتكم عجبوني عينيك، عينيك يا عينيك، عينيك عجبوني عينيك، عينيك حب الرصاص، خلينا من الرصاص ولا. وكنت لابس des chaussures dépareillées، وحده بيضا وحده جبنا ربي grenat. درت لي غمست لي ولا عندك un chic ما باليش، كنت موشم في القرجوم وموشم في يدك داير un cœur وداخل un point d'interrogation. نحي ال point d'interrogation تي تشيتشونا. تيتونا. Bon, on n'a pas pu discuter parce que جالك le receveur قال عندك التيكي تاعي، قلت له طاح، خلصت le procès. فخلصتو façon de parler، خلصوهولي واحد المرأة. يا اخي شفيتي نضت وخليت لك بلاصتي، pourtant عندي la sciatique قتلتني، عندي 20 23 ans بصح. Ceci étant dit, si tu cherches une fille bien, tu sais où tu viens. Bonne journée.